أهلا بيكم في شرح جديد. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أكبر النقلات اللي بتحصل دلوقتي في عالم الذكاء الاصطناعي. نقلة بتحول ال AI من مجرد شات بنسأله ويرد لموظف محترف بنقدر نفوض له مهام كاملة. يلا بينا ندخل في الموضوع على طول. خلينا نبدأ بالجملة دي اللي بتلخص كل حاجة زي ما بيقولوا: يا هندسة عصر البرومت الواحد انتهى. احنا دلوقتي في عصر المدير الرقمي. الجملة دي مش مجرد كلام حماسي، لأ، دي بتوصف تغيير جذري في طريقة تفكيرنا وتعاملنا مع ال AI. وهنا طبعا ممكن حد يسأل في ذهول يعني إيه مدير رقمي؟ أنا لسه بكتب أسئلة لتشات جي بي تي، وهو ده بالظبط السؤال اللي هنبني عليه شرحنا النهاردة. إزاي بنتحرك من مرحلة السؤال والجواب لمرحلة بناء فريق عمل متكامل؟ النقلة الجوهرية اللي بنتكلم عليها هي التحول من فكرة البرومبت الواحد الطويل لنموذج جديد تماماً اسمه توزيع المهام. بدل ما تدي مهمة كبيرة لموديل واحد عام، انت بتفتتها وتوزعها على طاقم عمل متخصص. بصوا معايا على المقارنة دي عشان نفهم أكتر. الطريقة القديمة اللي هي مجرد شات بتعتمد على برومبت واحد طويل لموديل عام وبتحتاج مننا تدخل مستمر عشان نوجهه ونصلحه. لكن بقى الطريقة الجديدة فكرة الكرو بتعتمد على توزيع المهام على ايجنتس متخصصين بيشتغلوا باستقلالية تامة. بالظبط كأنك بدل ما تشغل موظف واحد بيعرف كل حاجة بشكل سطحي، قررت تشغل فريق كل واحد فيهم خبير في حتة معينة. طيب، ليه ده بيعتبر تغيير جذري خصوصاً للمهندسين والمطورين؟ ليه فكرة الفريق المتخصص دي هتغير قواعد اللعبة تماماً؟ القوة الحقيقية هنا بتيجي من 3 حاجات أساسية. أولاً، التخصص، يعني تقدر تعمل ايجنت وظيفته باحث تقني، وواحد تاني كاتب كود، وتالت مختبر جودة، كل واحد فيهم بروفيسور في مجاله. ثانياً، الدقة، ودي بتوصل لمستويات مذهلة. وثالثاً، الاستقلالية الكاملة، ودي بقى اللي بتقلب الموازين. وهنا نيجي للنقطة المهمة قوي، الدقة. لما كل ايجنت بيركز في مهمة واحدة صغيرة ومحددة، النتيجة النهائية بتكون أدق ب10 مرات من إنك تدي المهمة كلها لموديل عام واحد. ببساطة، التخصص بيجيب دقة، دي قاعدة أساسية في أي شغل. ودي بقى أحلى حتة في الموضوع كله، الاستقلالية. الايجنتس دي بتكلم بعض، بتراجع على شغل بعض، وبتصلح أخطاء بعض من غير أي تدخل مننا خالص. تخيلوا معايا المشهد كأنه خلية نحل شغالة قدامكم. الايجنت الباحث بيجيب الداتا ويسلمها للايجنت اللي كاتب، وفي ايجنت مراجع واقف فوق دماغهم بيراجع ويعدل. كل ده بيحصل بشكل اوتوماتيك بكود بايثون بسيط. طيب، ازاي ننظم كل الشغل ده؟ ازاي ندير الفريق الذكي ده؟ هنا بقى بيجي دور الأداة البطلة في الترند ده، وهي مكتبة اسمها كرو اي اي. ببساطة شديدة، كرو اي اي هي مكتبة بايثون بتساعدنا ننظم وندير الوكلاء دول عشان يشتغلوا مع بعض كفريق متكامل. هي اللي بتدير الفوضى المنظمة دي وبتخلي كل ايجنت عارف دوره ومكانه بالظبط. والأجمل من ده كله إنك تبني الفريق ده بنفسك طلع سهل جدا. كل وكيل أو ايجنت بتعمله ب3 خطوات بسيطة قوي. أولاً، بتحدد دوره رول، زي مثلا خبير تحليل بيانات. ثانياً، بتحدد هدفه جول، زي تحليل بيانات المبيعات للربع الأخير. ثالثاً، ودي بقى لمسة العبقرية، بتكتب له قصة خلفية باك ستوري، يعني بتديله شخصية عشان الاي اي يتقمص الدور صح ويفكر كخبير حقيقي مش مجرد آلة. كل اللي قلناه ده بيودينا لنقطة مهمة جدا، وهي شكل وظيفة المهندس في المستقبل القريب. يعني ممكن نتكلم في سنة 2026 مثلا. لو بصينا على الخط الزمني ده، هنلاقي إن زمان المهندس كان بيكتب كل سطر كود بإيده. النهاردة بنستخدم الذكاء الاصطناعي كمساعد أو كوبايلوت. لكن في 2026 الدور هيتطور تماماً، وهيكون مدير لفريق كامل من وكلاء الذكاء الاصطناعي. وده هو ملخص القصة كلها. الشغلانة ما بقتش بس كتابة كود، لا، الشغلانة بقت إدارة الفريق اللي بيكتب الكود. المهارات المطلوبة دلوقتي بتتحول من مجرد البرمجة لإدارة وتنظيم وتوجيه فرق ذكية تقدر تخلص شغل كان بياخد أسابيع في ساعات قليلة. ودلوقتي السؤال المهم، مستعدين تبنوا أول كرو خاص بيكم؟ كفاية أسئلة عادية للAI. جه وقت اللي نبني فيه فرق عمل ذكية. جربوه بنفسكم وشوفوا الفرق اللي ممكن تعمله. واستنونا في الحلقة الجاية عشان هنكمل في نفس المجال وهنعرف أداة تانية قوية جدا بتنافس كرو AI.